السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 11 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على كيفية التعامل مع المستخدم بإرسال رسائل إليه واستقبال رد فعله على هذه الرسائل. فهيا بنا. للتعامل مع المستخدم بإرسال رسائل إليه سيتم التعامل مع أداة مسج بوكس. مسج بوكس تأخذ 5 متغيرات أو 5 بارامترز. الاثنان اللذين في النهاية هيلب فايل وكونتكست يتم استخدامهم بشكل خاص في بعض البرامج الأخرى، وليس لهم استخدام كبير في الإكسل، وهو لربط المسج بوكس بملف هيلب أو مساعدة. فيتم في هيلب فايل وضع اسم ملف المساعدة، وفي الكونتكست رقم تايتل الذي سيتم فيه كتابة النص الذي سيظهر. ولكن يتم استخدام ال3 بارامترز الأولى بشكل هام جدا وبشكل تفصيلي فسأتحدث عنه. برومبت هي الرسالة التي تريد أن تظهر، وهنا لا تزيد رسالة عن 1024 حرف، وهي إلزامية، بمعنى لا يصح أن تكتب مسج بوكس بدون كتابة برومبت أو رسالة نصية. يمكنك الاستغناء عن باقي العناصر، أما العنصر الأول مهم جدا. رسالة مثل هذه أهلا وسهلا تضعها بين علامات تنصيص فتظهر هكذا. البارامتر الثاني يظهر اللي هو البوتونز، يظهر الأزرار التي ستظهر مثل هذا، مثل أوكي، ايكونز التي ستظهر، وبعض الأشياء الأخرى التي سنتحدث عنها بتفصيل بعد قليل. فاصلة. الجزء الثالث هو العنوان الذي سيظهر في الأعلى هنا، رسالة تنبيه. يعني هذا مثال لرسالة تظهر للمستخدم. هذا عنوان الرسالة، هذا النص الذي سوف يظهر، وهذا الزر، وهذا شكل الأيقونة. مسج بوكس يتم كتابتها بهذا الشكل أو بعلامات تنصيص بدلا من الأقواس. في حالة أننا وضعنا متغير يساوي المسج بوكس، قيمة المسج بوكس، لأن عندما يقوم المستخدم بالضغط مثلا على زر أوكي أو يس أو نو، أكيد أنه بالضغط على هذا الزر أخذ قيمة، له قيمة. فلتخزين هذه القيمة واستخدامها بعد ذلك أنا أقف قبل مسج بوكس وأكتب اسم متغير ثم يساوي. في هذه الحالة فقط عندما أضع متغير يساوي مسج بوكس لابد من وضع الأقواس، وإلا سيعطيني الجهاز رسالة خطأ. إذن في حالة طلب أخذ قيمة المسج بوكس ومردود الفعل من المستخدم عند الضغط على الأزرار التي ستظهر في الرسالة ووضعها في متغير، لابد أن أكتب المسج بوكس بالأقواس، وسوف نرى ذلك عند التعامل الفعلي. عند الضغط على زر أوكي فإن القيمة التي سوف تخزن في المتغير ستكون 1، كانسل 2، أبورت 3، ريتراي 4، وهكذا. إذن كل زر له قيمة معينة. طبعا تستطيع أن تصل إلى هذا الجدول من الهيلب، من المساعدة، كما ذكرنا في حلقة سابقة. بالنسبة للمتغير الثاني اللي هو البوتونز له أشكال كثيرة. بالنسبة للجزء الثاني البوتونز، في الورقة التي أمامنا نجد جميع القيم لهذا الجزء، ويكون بالشكل الآتي. ابتداء إذا أحببنا أن نختار نوع الزر الذي سيظهر على الرسالة، فإذا وضعت الصفر أو VB OK Only كتابة أو بالرقم سيظهر زر OK فقط. إذا مثلا أحببنا أن نظهر Yes وNo وكانسل يبقى نختار 3 أو نكتب VB Yes No Cancel. إذا على حسب اختيارك في الجزء الثاني سيكون شكل الأزرار التي ستظهر. كذلك يمكنك إظهار علامات، يعني مثلا إذا اخترت 32
أو كتبت VB question ستظهر علامة التعجب. إذا أحببت أن أظهر زر أوكي وكنسل ومعهم هذه العلامة المثلث، زر أوكي وكنسل قيمته ب1 وهذه العلامة قيمتها 48، يبقى 1 زائد 48 49، أكتب 49. عندما أضع رقم 49 سيظهر هذان الزران وسيظهر هذه العلامة المثلث. كيف أقوم بفعلها إذا استخدمت الكتابة وليست الأرقام؟ سوف أكتب VB OK cancel زائد VB exclamation، يبقى نكتب الجزء النصي زائد الجزء النصي. كذلك يمكن إضافة جزء ثالث أيضا يعني، وهكذا. إذا أحببت هذه الأقسام 1 2 3 4 5 مجموعة من الأقسام المختلفة، إذا أحببت أن تدمج بين الأقسام تستخدم علامة الزائد في الكتابة أو تقوم بجمع الأرقام وتضع القيمة النهائية. إذا الجزء الثاني هي العلامات، الجزء الأول هو الأزرار، الجزء الثالث أي هذه الأزرار الذي يكون هو الزر الأكتف أو الفعال أو الذي عليه إذا ضغطت إنتر سيقوم بالتنفيذ مباشرة. هل هو الزر الأول أم الثاني أم الثالث أم الرابع؟ بناء على القيمة سيختاره دائما في الغالب أو دائما سيأخذ الصفر، طبعا ليس له قيمة، فإذا أي رقمين سيتم جمعهم هنا أو أي رقم ستضعه من الأزرار فقط سيكون هو الزر الأساسي هو الأول، يبقى الأوكي أو الأبورت أو اليس أو الريتراي في هذه الحالات. أما إذا أحببت مثلا أن يكون الإجنور هو الزر الأساسي عند الضغط على إنتر سيتم مباشرة التعامل مع الإجنور ويكون هو الزر الفعال، إذا هذا هو الزر الثالث، إذا أختار هذا الرقم في هذه الحالة عندما أختار 2 أبورت ريتراي إجنور. في الجزء الرابع يتحدث عن شقين، وهذه هي الأجزاء الرئيسية حقيقة يعني. أما الجزئين الأخرى فهم يعني للاستخدام ليس بشكل كبير يعني. الجزء الرابع وهو يتحدث عن هل يتم إيقاف جميع البرامج إلى أن يتم الرد على رسالة المستخدم، يعني أن الشخص أو المستخدم يستجيب لها، أو أن يوقف فقط الإكسل، يعني لا تستطيع أن تقوم بعمل شيء على الإكسل إلا إذا رديت على الرسالة أو أجبت برسالة وضغطت على الزر في الرسالة. يبقى يوقف جميع البرامج على مستوى الكمبيوتر كله إلى أن تقوم بالرد، أم يوقف فقط الإكسل ويمكنك ترك الإكسل مع الرسالة والتعامل مع برامج أخرى في نفس الوضع. في الجزء الأخير هي بعض الإضافات يعني الفانتازيا، زي من اليمين إلى اليسار، إضافة زر هيلب، مجموعة من يعني الأشياء الإضافية. لكن الأشياء الأساسية هي الثلاث مجموعات الأول. نذهب للتطبيق العملي. في الملف الذي أمامنا قمنا بعمل مجموعة من الأكواد في موديول sub A message box. أهلا وسهلا. سنقوم بتنفيذ هذا الأمر. سنجد أنه مباشرة أظهر لنا رسالة مايكروسوفت إكسل، هذا هو العنوان، أنا لم أضع عنوانا، وضع رسالة أهلا وسهلا، والزر التلقائي الذي يظهر دائما معك هو زر أوكي. بالضغط عليه انتهت الرسالة. إذا أظهرت رسالة للمستخدم أهلا وسهلا. بالنسبة للكود بي نجد أن الرسالة أصبح فيها تغيير، أصبح هنا رسالة تنبيه في العنوان أهلا وسهلا ومعها زر علامة الاستفهام ثم زر أوكي، لأنني هنا كتبت مسج بوكس في الجزء الأول أهلا وسهلا اللي هو رسالة فاصلة VB question، أردت أن يظهر هذه الأيقونة فاصلة، الجزء الثالث رسالة تنبيه هو العنوان. بالطبع أنا ممكن أن أكتبها بهذا الشكل مسج بوكس برومبت نقطتين يساوي أهلا وسهلا، بوتومز نقطتين يساوي، تايتل نقطتين يساوي، اللي هم الثلاث مسميات المحفوظة في الفيجوال بيزك ابلكيشن للبارامترز الخاصة بجملة مسج. يبقى يمكن أن تكتبها بهذا الشكل أو كتبها بهذا الشكل. مرة أخرى سنذهب للكود سي لنرى ماذا كتب في الكود سي. مسج بوكس ما بين علامات تنصيص today is اليوم هو فراغ and date هو تاريخ اليوم،
هي دالة تعطيك تاريخ اليوم، فأعطت تاريخ اليوم. and VB new line. VB new line يعني سطر جديد. أنا كتبت نفس الأمر مرتين، VB new line، وفي مرة أخرى استخدمت VB CRLF. يمكنك استخدام VB new line أو VB CRLF لعمل سطر جديد أو للذهاب لسطر جديد، وبالتالي ناقص سطر جديد. ثم كتب في السطر الجديد and ما بين علامات تنصيص the time is الوقت هو and time ثم وضع الوقت. تكررت مرة أخرى لأن هنا تكرر الأمر، هذا وهذا سيان. في الكود دي لنرى ماذا حدث. message box today is and date فاصلة VB information، فوضع علامة ال VB information. طيب أوكي، هنا ظهر ثلاثة أزرار. لماذا؟ message box today is and date وكتب التاريخ and is it right، هل هذا صحيح؟ ثم طلبت من المستخدم أن يضغط إما على yes أو no أو cancel، فلذلك أحببت أن أظهر الثلاث أزرار. كتبتها كالآتي VB information زائد VB yes no cancel. يبقى VB information وضعت علامة المعلومات أو هذه الأيكون، VB yes no cancel وضع ثلاث أزرار. في الإي نفس الرسالة، ولكن هنا أنا قمت بعمل متغير dimension dim res as integer. يبقى وضعت متغير بمسمى res، ثم جئت هنا كتبت res يساوي message box. في هذه الحالة فتحت الأقواس. لاحظ في جميع الحالات السابقة لم نضع الأقواس، إنما إذا عملنا assign فلا بد من فتح الأقواس. قوس today is ثم date ثم is it right، نفس الكلام ونفس المعلومات، ولكن هنا أنا انتظرت النتيجة. النتيجة المفروض تم تخزينها في ال RES، ثم جئت في السطر الثالث message box RES لإظهار النتيجة. سوف أضغط هذه المرة على اليس ونرى ماذا سيحدث. الرسالة التي ظهرت بعد ذلك هي message box res 6، أعطت قيمة 6. مرة أخرى في هذه المرة سوف أضغط على no، أعطت 7، إذا no تعطي 7. في هذه المرة سأضغط cancel 2. إذا ضغط المستخدم على yes سوف يعطي قيمة 6، إذا no 7، إذا cancel 2. طبعا أستطيع بعد ذلك أن أتحكم في النتيجة، فأقول إذا كانت ال RES بتساوي 7 يعني أنه رفض، قم بعمل كذا وكذا وكذا، وإذا كانت نعم yes وهكذا. طبعا هذا بأمر آخر لم نأخذه حتى الآن، وهو الدالة الشرطية. يمكن استخدام الدالة الشرطية if سوف يتم دراستها إن شاء الله في حلقات تالية. إذا باستخدام المتغيرات أستطيع أن أحتفظ برد فعل المستخدم وما تم اختياره لتنفيذ شيء آخر عليه. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله سوف نأخذ الجزء الثاني من التعامل مع المستخدم ودالة input box. نراكم على بركة الله.